السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا ربي. خوتي، اليوم جيت نشارك معكم هاد المفاجأة اللي ما كنتش كنتخيلها، ما كنتش كنتصورها بصفة نهائية. اليوم فاجأتني واحد المتتبعة ديالي اللي كنشكرها بزاف. شكرا لك اختي بزاف على هاد الهدايا، الصراحة اللي وصلوني ما كانوش على البال مرة بصفة نهائية. هاد الهدايا هادو وصلوني من اوروبا، وكنشكر الاخت بزاف، مع العلم انها طلبت مني ما نذكرش سميتها. شكرا لك اختي. صراحة اش نقول لك، الشكر شي حاجة اللي هي قليله، لان واحد المفاجاة اللي ما كانتش على البال مرة، ما كنتش كنتوقعها، حتى عيطت ليا واتصلت بيا. يعني الصراحة ان مجرد انك يعيط لك الواحد وكيسولك كي بقيتي، كي صبحتي، مزيانه، بخير، هذا هو الخير وما فيه. الحمد لله، الله يلاقينا مع الناس اللي مزيانين. الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضلكم نتوما، يعني قدرنا اننا نكسبوا مجموعة ديال الناس اللي ولينا الحمد لله عائلة وحده. وهذا الشيء كما قلت لكم بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضلكم، الله يخلينا يا ربي هكا دائما مجموعين. ان الواحد مجرد يعني بدون هدايا، بدون حتى حاجة، مجرد انه كيعيط لك في التليفون وكيسولوا فيك وكي بقيتي، كي صبحتي، هاد الشيء كافي الصراحة. الحمد لله. خوتي، هادو هما الهدايا اللي وصلوني. انا كنفتح معكم ال sac، غادي تشوفوا معايا يعني لقطات، يعني ما نحاول انني ما نطولش عليكم la vidéo بزاف. اغلبية ديال الهدايا كما كتشوفوا هنايا les parfums اللي على شكل هكا خويغو. شكرا لك اختي بزاف على الهدايا، الصراحة ما كانش عليك تعذبي راسك والله، هادشي راه بزاف. هذه الطوموبيله ديال جاد، صراحة منين عيطت لي قالت لي راه كاينه واحد السخره شنو، ما كنتش كنتوقع هادشي صراحة، بيني وبينكم والله ما كنت كنتوقع هادشي كله. هادو بارفان ديال الرجال. نحاول انني نختصر معكم يعني باختصار باش ما نطولش عليكم la vidéo بزاف. هادو الادوات ديال المدرسة اللي فيهم اقلام ملونات كما كتشوفوا معايا هنايا. ما خلات مسكينه les parfums ادوات مدرسه حتى هما، زعما اش نقول لك اختي، عذبتي راسك الصراحة، والله الا عذبتي راسك بزاف. شكرا ليك اختي وسمحي ليا. وكما قلت لك يعني ان الواحد كسب الناس الحمد لله، هذاك هو الربح، يعني لا داعي لهذا الشيء كامل. هادو دفاتر ديال المدرسة حتى هما ديال العيال، هادو حويجات ديال جاد. الصراحة مسكينه ما خلات حتى شي واحد. وهادو حويجات صراحة فنين، والوينات والموديلات حتى هما غزالين. شكرا اختي، صراحة الذوق ديالك غزال. المهم خوتي خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو، هانتوما غادي تشوفوا معايا يعني الهدايا اللي مازال. المهم شنقول لكم، ما عرفت ما نقول صراحة، لان هادشي بزاف اختي والله الا زعما عذبتي راسك بزاف هادشي. الله يحفظ لك اللي عزيز عليك يا ربي، ولا يعطيك ربي داكشي اللي كتمناه ان شاء الله. الله سبحانه وتعالى ان شاء الله يحقه لك. خوتي كنشكركم كاملين بكم. اي واحد عندي يعني في القناة ديالي، ولا الناس اللي عندي في الواتساب ديالي، ولا اي واحد كيسول عليا، اي واحد كان كيخلي لي التعاليق الزوينين اللي كنستناهم الصراحة، كنقول لكم شكرا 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 لكم. وكلمه الشكر شي حاجة اللي قليله في حقكم، لانكم لولاكم نتوما ما كنتش الحمد لله نوصل نديك اللي بغيتو. الحمد لله الطموح راه غادي لقدام، وكنطلبوا من الله الخير ان شاء الله. الحاجة اللي فيها الخير الله سبحانه وتعالى يقربها لينا، واللي ما فيها الخير يبعدها علينا. هادشي اللي كنتمناو ان شاء الله على جميع المسلمين. واللي كيتمنى شي حاجة الله سبحانه وتعالى ان شاء الله يحققها له، والله يخلي الصحة. الصراحة راه الصحة هي كل شيء، الا عندنا الصحة راه عندنا كل شيء الحمد لله، اللهم لك الحمد. سلمت قلبي يا ربي لتصل. خوتي وصلت النهاية ديال la vidéo، كنشكركم بزاف خوتي، وكنشكرك اختي على هاد المفاجاة اللي عملتي لي الصراحة. كنشكركم كاملين، اي واحد دخل عندي القناة ديالي، اي واحد كنعرفو، الناس قدام اللي عندي، الناس جدادين، كنشكركم كامل. انا غادي نخليكم خوتي الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.